شو اللي صار. والله اني مقهورة مقهورة مقهورة، قاعدة ما ادري ايش اسوي بشعري وكذا، اعدل فيه، بعدين مسكت اذني، قلت دقيقة خليني اتأكد الحلق. انا دائما لما البس مثلا ذهب او شيء غالي عندي عادة انه دائما اقعد اشيك كذا، كل شوي امسك شيء كذا اشوف، اتأكد اساوري موجودة، خاتمي موجود، ف نسيت اشيك هذول اليومين على الحلقان. Okay، فجيت الحين قبل شوي قلت خليني اشيك، لقيت okay هذا موجود، حلقان الذهب اللي اشتريتهم لسه قريب، هذا موجود، هذا موجود. Okay، خلينا نشوف الاذن الثانية. امسك هنا، تشوفوا هذا الحلق اللي هنا طار، هذول الاثنين موجودين، موجود، وهنا مو موجود. يا القهر، آخ. عشان كذا انا ما احب اشتري حلقان ذهب، لانه هذا مو اول مره تصير لي، بس والله قهر، لانه حرصت انه خلاص قلت لا، ما راح اكرر نفس الغلطه، راح اشيك كل شويه، راح اشيك قبل ما اروح، قبل ما اخرج من البيت، قبل ما اطلع، وانا في الطلعه. الحين وين ادور عليه؟ وين ادور عليه؟ حلق صغير قد كذا، وين ادور عليه بالله؟ والله انقهرت لان حتى ما حللته مظبوط، والحلق مره عاجبني كان. هذا هو نفس هذا، نفس هذا اللي هنا.